اش كاين شي واحد كيتشفى في بلادو؟ كاين شي واحد كيتشفى في عائلته؟ بنادم كتساينوا ليه العيبه باش زعما يبقى يسكت. واش بنادم كيحط ايات؟ شنو بغيتي تدهشروا بنادم باش ما يبقاش يحط ايات؟ غنتبعوا حنا الصحافة والاعلام والصفحات ديال المكابيت وداكشي ديال الجدريال باش يدهشر بنادم ويسكت، يولي تيقول ما خصنيش نهضر وداكشي. كنهضروا بلادنا كاملين، مراكش، اكادير، كلشي ديالنا داكشي بلاد. حنا ولاد البلاد، كلشي ديال البلاد، كلشي كيمشي لاي بلاصة كيدوز الصيف، كيعيش في اي مدينه. ما فهمتش انا هاد اللعيبة هادي. راه ما تندهشروش اصاحبي، المغاربة راه ما تيدهشروش. الله يرحم جميع المسلمين. كلشي هنايا مدمر، كلشي العائلة ديالو مخليها بعيدة وجاي، كلشي كيدعي لهم الدعاء هنايا في ارض الله الطاهره، كلشي كيدعي لعائلاته بالخير وداكشي. حتى واحد ما باغي حتى واحد. الامن وداك الشيء ديال الامن خصو يتدخل وداك الشيء. اللي كانوا الايات كيدخلوا للحبس وكيدخلوا الامن، مرحبا، كاينش مشكل، ما عندناش مشكل. المغاربة عايقين بهذا الشيء، حتى واحد ما كيتشفى في شي واحد. حنا ما قصدناش سميتو، حنا ما قصدناش الناس ديال الحوز والناس اللي فيهم البلدان اللي فيهم دور القران اللي راب فيهم كل شيء، وبقى جامع واحد، جامع واحد اللي بقى جامع هو اللي بقى واقف شامخ. ما تنقصدوا les boîtes والتخربيق ديال داك الشيء اللي كاين في التخربيق. بنادم هارب البينوارات بالسبا ديالو، هارب خارج عريان من داك الشيء. نسأل الله السلامة والعافية. هذيك بلادنا، هذيك كل شيء بلادنا. اما البنادم باغي يردنا ما كندهشروش. الايات غيبقاو ينزلوا، كل شيء كنبقاو نقولوا الايات. الا كانوا الايات فيهم الحبس، مرحبا، كاينش مشكل. حتى دمك تيتحرق على ولاد البلاد فين ما كانوا. بالعكس، هذوك البلايص اللي تقاسوا راه هذوك راه كانوا طالعين لينا حافظة القرآن ودراري كتقرص في هاد اللعيبات هادو. واش يجي بنادم يضرب لك هادشي كامل في ال zéro وانت كتحطها ايات وكذا، ويجيو هذوك الصفحات اللي تقرصوا فاش هضرتي على بوجلود والعكر وداك الشيء، دايرين هاد اللعيبة هادي باش نتايا زعما تدهشر. فاش كان هاد ولكن تنظن انا بنادم ذكي على هادشي، لا ننوي الا الخير وناوي ان شاء الله نوصل. حنايا كنا في المدينة المنوره، ناوي نوصل لمكة الكعبة وشي دعاء لخوتنا كاملين اللي تقاسوا. داك السيد اللي شفناه تيبكي في الحوزه صاحبي، تيبكي غادي تيقلب على، تيقول لك ولادي ولادي مشاو، تيقلب عليهم تحت هذوك العيبات. واش كاين شي واحد كيتشفى في هادو؟ واش ما عندنا قلب صاحبي ولا شنو؟ واش ما عندنا قلب صاحبي ولا شنو؟ واش كيادر ديال سميتو نايضين تيديروا في هاد الصفحات باش يقلبوا؟ والله الا نيتنا في ربي اللي عالم بها، وما نبقاوش حنا نزكيو فاش سميتو، ولكن الله لا سكتنا بالرب. ملي بنادم تيقول دخل الامن وداك الشيء، والله لا كاين شي سكوت بالله. كاينه رب العالمين، موته وحده اللي كاينه في هذه الحياه. بنادم عارفك شنو في الداخل ديالك، اللي صادق مع الله عارفك نتايا شنو ناوي وشنو كتقول وداك الشيء. وما شغلناش اخويا، ما تندهشروش من هذا المكان الطاهر. الله يرحم الاموات كاملين، وما كنتشفاو في حتى شي واحد حتى العاصي، وكنطلبوا الهداية لجميع المسلمين ومقاتلين مع الملاحدة صافي.